السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعزائي تلاميذ السنة الثالثة إعدادي، مرحبا بكم. إذا غادي نكملوا الجزء الثاني المتعلق بالخاصيات ديال الجراثيم الممرضة، لي كارactéristiques دي ميكروب باثوجين. Donc les caractéristiques des microbes pathogènes sont la multiplication rapide, la libération des toxines, la présence de capsules et le changement rapide. يعني كما سبق لنا شفنا بأن هاد الجراثيم دونك لي ميكروب اللي هما باثوجين، جراثيم اللي هي ممرضة، دونك هما دي ميكروب كي سون على لوريجين دي مالادي، يعني كأنهم هما اللي كيسببوا لنا يعني مجموعة من الأمراض. دونك اشنا هما هاد لي كاركتيرستيك، هاد الخاصيات اللي كيجعلوا من هاد الجراثيم انها يعني يكون عندها هاد القدرة هذه الممرضة. يعني كاين عندنا لا ملتيبليكاسيون رابيد، يعني التكاثر السريع، libération des toxines، القدرة على إفراز السمين، و la présence de capsules، يعني التوفر على عليبة، لو changement rapide، يعني التغير السريع. دونك غادي نشوفوا كل كاركتيرستيك بوحدو ونفهموا اشنو كنقصدوا به. إذن غادي نبداو بلا multiplication rapide. À l'intérieur de l'organisme, les bactéries trouvent les conditions très favorables à leur multiplication. دونك قال لك بانهم ملي كيتسربوا لنا هاد بعض يعني البكتيريا، ملي كيتسربوا البكتيريات يعني الجسم ديالنا، كيتواجدوا يعني داخل الجسم الانتيريور دو لورغانيزم. دونك هاد البكتيريات هادو كيوجدوا يعني ظروف اللي هي ملائمه للتكاثر ديالهم، نوتامون لوميديتي، لا تمبيراتور اي لي نيتريمون. من ضمن اذا هاد لي كونديسيون هادو اللي يعني اللي كيحفزوا لينا، كيفافوريز دونك لا ملتيبليكاسيون دي بكتيري. كاينه لوميديتي الرطوبه، ولا تمبيراتور يعني الحراره، و لي نيتريمون يعني التواجد ديال المواد الاقتياتيه. سي بكتيري سو ملتيبلي و انفايس لو كور، يعني ملي كيتكاثروا تغزو قال لك انفايس دونك لو كور، يعني تتولي تتشكل لنا يعني دي كولوني يعني بكتيريين، يعني بعض المستعمرات اللي هي يعني بكتيريا، وبالتالي كتستطيع انها تغزو الخلايا ديال الجسم. سوكا يسوفو مورتيل، يعني هاد الحاله ملي كنوصلوا هاد الحاله ديال لونفايسمون بكتيريان، دونك يعني كيغزو، بالتالي كتصبح هاد الحاله يعني قاتله مورتيل. بارفوا il reste localisé et sécrète des toxines responsables de la maladie. بعد المرات اذا تتبقى هذيك البكتيريا يعني في واحد المكان في الجسم، يعني في داخل الجسم، وكتكون عندها واحد القدره انها كما شفنا يعني من ضمن الخاصيات ديالها لا ليبراسيون دي توكسين، يعني انها كتفرز سيكريت، دونك كتفرز لينا التوكسين اللي هو واحد لا سبستانس اللي هي يعني شيميك اللي كتسبب يعني واحد المجموعه ديال الامراض، دونك كيتسموا لي توكسين. ناخذوا دونك هنا دابا شفنا القدره على التكاثر. اذا لي بكتيري يعني ils peuvent se multiplier rapidement، وغادي نشوفوا يعني بشكل واضح في واحد الشريط من بعد. دونك هنا غنتكلموا على هذاك يعني القدره على الليبراسيون ولا لا سيكريسيون ديال لي توكسين، في الحاله مثلا ديال لو تيتانوس. مثلا كنتكلموا هنا على لا باسيل تيتانيك، العصيه ديال الكوزاز. دونك هاد لا باسيل هادي قلنا لا باسيل تيتانيك فابريك اون توكسين، يعني كتنتج السمين. هاد التوكسين كي ليبر دون لو سون. اذا فينا ملي كتبقى داخل الجسم، حيت هنا قلنا ils peuvent donc rester ou bien localiser، يعني في واحد المكان كتبقى في الجسم وكتفرز لينا هاد التوكسين. هاد التوكسين كيتفرز في الدم، وبالتالي كيبدا كيأثر يعني على يعني مجموعه من الاعضاء الجسم. لو كور سو طون اون ارك دو سيركل، يعني كيوقع واحد هنا مثل الحاله كنتكلموا بطبيعه الحال على لي سيمبتوم ديال تيتانوس، يعني الاعراض ديال مرض الكوزاز. وبالتالي يعني كيوصفوا لنا هاد الاعراض هادو، كيوقع واحد التقلص ديال المجموع ديال الجسم، كيكون يعني مصاحب بواحد دي دولور اللي هما انطونس، واحد الالم اللي هو يعني حاد. لا تيت اي لو ترون كما كتشوفوا في الصوره، دونك سو رونفيرس اون اريير، يعني كيرجعوا للخلف. لي بغا لي جامب سون اون اكستنسيون، يعني كيوقع واحد التشنج ديال يعني ديال اليدين والرجلين. اذا هادو فقط غير يعني اوصاف ديال بعض الاعراض ديال مرض التيتانوس او الكوزاز.
اذا احنا اللي هو مهم عندنا هو نعرفوا بان هاد لي ميكروب وخصوصا هاد لي بكتيري هادو دونك سيغتان بكتيري عندهم هاد لو بوفوار انهم يسكريتيو يعني يفرزوا لنا دي توكسين يعني مواد اللي هي سامه في الدم. يعني هذه الاولى. وكذلك كما تكلمنا هنايا على التكاثر ديالهم يعني بسرعه يعني ويقدروا انهم يغزوا الجسم بوف دونك انفايس لو كور. هنا كنتكلموا بالنسبه لي بكتيري كما كتلاحظوا معايا مثلا عندنا بكتيري ديال السالمونيل هنايا. دونك هاد لي بكتيري خصنا نعرفوا بانهم دونك شاك 20 مينوت دونك سو ديفيز اون دو بكتيري كيعطيونا جوج البكتيريات في الظرف ديال 20 دقيقه. يعني في واحد المده زمنيه يعني معينه راه غادي نحصلوا يعني على عدد كبير جدا من البكتيريات. دونك هاد لو مود دو ديفيزيون هنا لو مود دو ملتيبليكاسيون عفوا دونك يعني هاد النمط ديال التكاثر كيتسمى بلا ديفيزيون بينير. علاش ديفيزيون؟ دونك انقسام اللي هو ثنائي لان شاك بكتيري اللي هي دونك بلاسي دون دي كونديسيون اوبتيمال طبيعه الحال كما تكلمنا humidité, température et présence de nutriments. Donc la bactérie se divise en deux ou toutes les 20 minutes. يعني كل 20 دقيقة غادي تعطينا جوج البكتيريا كما كتشوفوا معنا هنا في الشيما. إذا عندي اون بكتيري من بعد غادي نحصل يعني في واحد الظرف ديال 8 ساعات مثلا. دونك هنايا على واحد العدد يعني ديال كيف داروا لنا هنا 8 ديال لي بكتيري لأن كل وحدة غادي تنقسم إذا يعني في مدة 20 دقيقة. هنا كيمثلوا لنا في واحد يعني التغير لو شونجمون ديال نومبر دو بكتيري في واحد الوسط ديال الزرع ميليو دو كولتور. دونك كيبين بأنه كما كتلاحظوا هنا بدلالة ديال الزمن لو طون بالساعات. إذا هنا في ظرف مثلا ديال 15 ساعة كيمكن أنه يعني ينتقل العدد ديال هاد البكتيريات طبيعة الحال من صفر قبل ما يكون التواجد ديالهم حتى أنهم يعني كيوصلوا تقريبا واحد 1300 مليون في كل مليلتر من وسط الزرع. المهم الفكرة يعني اللي هي خصك تتعقل عليها بأن هاد لي بكتيريا راه كيتكاثروا بواحد السرعة وبالتالي كيشكلوا لنا دي كولوني بكتيريين يعني من واحد المستعمرات بكتيرية اللي كيمكن ليها تغزو الجسم ديال الإنسان وبالتالي يعني أنها تأثر على يعني مختلف الأعضاء. دونك هنا تكلمنا دابا على جوج ديال لي كاركتيرستيك لا ملتيبليكاسيون رابيد او لا سيكريسيون ديال لي توكسين. نشوفوا هنايا في هذا الفيديو دونك النمط ديال التكاثر ديال البكتيريات. بالنسبة لندوزو لي شامبينيون مثلا ولي ليفيور يعني الفطريات والخميرات عندهم واحد لو مود دو ريبرودكسيون قالنا تري سامبل ابلي بورجونمون. هادو كيتكاثروا يعني عن طريق لو بورجونمون التبرعم. دونك هاد التبرعم يعني راه ماشي دائما كيكون انقسام بهذا الشكل اللي شفناه عند البكتيريات ولكن يمكن يكون عندنا دوطخ مود دو ريبرودكسيون بيان دو ملتيبليكاسيون اللي مثلا من ضمنهم لو بورجونمون يعني التبرعم اللي كنشوفوه عند الخمائر وعند يعني بعض الفطريات المجهريه. ندوزو الآن لي فيروس نشوفوا يعني الطريقة ديال التكاثر ديال لي فيروس يعني المود دو ملتيبليكاسيون دي فيروس. دونك لاكسيون دي فيروس سور لورغانيزم اي بلي كومبلكس كو سيل دي بكتيري. قال لك بأن التأثير ديال الفيروسات على الجسم هو معقد يعني مقارنة بالبكتيريا. Ce sont des êtres parasites يعني أنها كائنات طفيلية. بارازيت
ها هو كيشرح لنا شنو المعنى ديالها. c'est-à-dire ils vivent aux dépens d'une autre cellule. يعني هاد لي فيروس هادو كيعيشوا يعني على حساب خلايا أخرى. En effet, les virus se fixent sur la cellule hôte, injectent leur matériel génétique et l'utilisent pour se multiplier. يعني donc هنا راه كيوضحوا لنا الطريقه ديال التكاثر ديال لي فيروس. دونك في الاول عندي واحد لا سيلول اللي غادي نسميوها سيلول اوت، يعني واحد وهنايا اوت راه كتكتب دونك هنا كاين خطا كتكتب او كما عندنا هنايا او تي او دونك ماشي اوت هنايا. دونك ملي كيرطا هاد الفيروس ملي كيتبت لا فيكساسيون دو فيروس افيك لا سيلول اوت، يعني ملي كيتبت لو فيروس فوق من هاد الخليه هذه اللي كتسمى خليه العائل بالعربيه او الهدف سيبل سيبل. دونك اش كيدير؟ قال لك كيحقن هذاك الماتيريال جينيتيك ديالو، هذيك الماده الوراثيه ديالو كيحقنها داخل هذيك الخليه اللي يعني اللي تطفل عليها، او كيستعمل دونك هنايا لونطري دو فيروس. تنشوفوا بان الفيروس ولا في الانتيريور ديال لا سيلول اوت، ومن بعد هاد الفيروس دونك utilise le noyau de la cellule hôte pour former ses constituants. يعني كيستعمل النواة ديال هذيك الخلية اللي هو تطفل عليها وكيتولي بحال مصنع ديالو. دونك كيصنع فيها هادوك المكونات ديال يعني المكونات ديال الفيروس، يعني كيخرج واحد ينتج نسخ اخرى منه داخل هذيك الخلية يعني اللي هو استغلها او اللي تطفل عليها. Alors, en se multipliant, les virus ont sur les cellules des effets pouvant aller du simple changement de forme à la destruction totale. يعني هنا دابا ماشي فقط غير استغلال ديال هذيك الخليه، ولكن قال لك بانه غادي يكونوا واحد التاثيرات على دي زيفي، هاد التاثيرات على هاد الخلايا اللي اوت يعني العائل، وهاد يعني هاد لي زيفي هادو غادي يمكن لهم يتراوحوا ما بين انه يوقع واحد التغيير في الشكل ديال الخليه حتى لانها توصل يعني انه يوقع تدمير كامل ديال هذيك الخليه، بعد ما غادي يكون يعني بطبيعه الحال نتج هذوك يعني المكونات ونتج يعني نسخ منه داخل هذه الخليه. اذا هنا فين كتجلى الخطوره ديال هاد الفيروسات هادو، فانهم دونك سون دي بارازيت دونك ils utilisent les cellules de l'organisme pour se multiplier et بطبيعة الحال se finit par la destruction donc de ces cellules. ننتقل الآن نشوفوا دونك خاصية أخرى. دونك كنتكلموا على la présence de capsules يعني التوفر على عليبة. دونك كيقولنا les pneumocoques sont des bactéries responsables d'une pneumonie chez les mammifères. هاد ما يسمى بالبنوموكوك يعني مكورات رئويه. البنوموكوك هما المكورات الرئويه، دونك هما دي بكتيري يعني بكتيريات مسؤوله ريسبونسابل دون بنوموني يعني تتسبب الالتهاب ديال الرئه عند ثدييات. il en existe deux formes دونك كاينين فيها جوج الاشكال. لي بنوموكوك دو تيب ار هما هادو اللي كنشوفوا هنايا لا فورم ما يسمى بلا فورم ار، كيف كتشوفوا دي سيلول ديبورفي دو كابسول، يعني هما دي بكتيري ولكن ما عندهمش واحد الغشاء خارجي اللي كيتسمى بلا كابسول. سي اون كابسول غليسيديك يعني الطبيعه ديالها سكريه فيها مكونه من السكريات. هاد لا كابسول هادو ديبورفي كيتسماو دونك عطاو سماوهم هنا تيب ار. اي لي بنوموكوك دو تيب اس هما هادو اللي كنشوفوا هنايا لا فورم اس ولا لو تيب اس. هادو بالاضافه لهذيك دوك لي بنوموكوك هادوك المكورات الرئويه عندهم واحد الغشاء زايد، وهذا كيتسمى كابسول. قالنا qui se distinguent l'une de l'autre par la morphologie de leur colonie et celle de leurs cellules comme le montre la figure ci-contre. إذن كاين اختلاف ما بيناتهم في الشكل، أن وحدين كيتوفروا على دي كابسول والآخرين ما عندهمش لي كابسول. هنا غنشوفوا واحد التجربة ديال العالم إنجليزي غريفيث. دونك هاد اللي دار هاد التجربة هادي السنة ديال 1928.
دونك هنا كما كتلاحظوا معايا غريفيت حقن هادوك لي باكتيري اس. لي باكتيري اس كما قلنا هما لي باكتيري اللي عندهم لي كابسول. دونك حقنوهم واحد الفئران. لاحظوا بان هاد الفئران كتموت مباشرة، يعني ما كيتم بعد مدة من الحقن ديالهم بهاد لي بنوموكوك هادو اللي عندهم دي كابسول. لي باكتيري اس دون لو سون دو لا سوري، يعني بعد ما حقنوهم، بعد ما تواجدوا هادوك البكتيريات من النوع اس دو تيب اس في الدم ديال هاد الفئران، دونك كيموتوا. ولا حقناهم، ولا يعني ملي حقنهم غريفيت يعني بهذاك لو تيب ار اللي ما عندهمش هادوك لي كابسول، اش لاحظ؟ دونك لاحظ بان هاد لا سيرفي، يعني كأن هذيك الفئران كتبقى حيه، وقال لك با دو بكتيري دون لو سون، وما كيلقاوش يعني هاد البكتيريات في الدم، بمعنى انه هاد النوع ار هذا دونك كيقاوموا الجسم. كاينه واحد لا ريزيستانس ديال لورغانيزم كونتر ولا فاس ا سي بكتيري، ولكن هنا كنلقاوهم بمعنى انهم ما كيقاوموهمش. اذا هاد لي كابسول هادو اللي كنتكلموا عليهم دونك يلوغمونت هذاك لو ريسك ديال هاد لي باكتيري هادو، وبالتالي يغوندر دونك لورغانيزم انكابابل دو لي ريزيستي، يعني ما كيستطيعش باقي انه يقاومهم، وبالتالي كيتكاثروا كيسببوا لنا لا بنوموني، يعني الالتهاب الرئه، وبالتالي يعني لا مور ديال لا سوري. دونك لا كابسول كو كونتيان لي باكتيري اس augmente leur risque، اذا كيزيدوا من الخطر ديالهم بالحده ديالهم. لو كور ne peut pas résister ces bactéries، ما كيستطيعش انه يقاومهم، et donc il se multiplie كيتكاثروا provoque la pneumonie، كيسببوا التهاب الرئه et la mort de la souris، يعني الموت ديال هاد الفئران. اذا الخلاصه ان هاد لي كابسول هادو اللي كيتوفروا عليهم بعض يعني لي باكتيري، دونك il augmente leur risque، كيزيدوا من الخطوره ديالهم. كيف ذلك يعني لو كور دونك ne peut pas résister ces bactéries. دونك هادشي علاش خصك تعقل. ندوزو لاخر خاصيه هو لو شونجمون رابيد، يعني تغير سريع. Les virus peuvent apparaître sous d'autres formes lorsqu'ils pénètrent dans les cellules hôtes. قبيله تكلمنا على لي فيروس قلنا سون دي زيتر بارازيت، يعني انهم كائنات طفيليه ملي يعني كيتطفلوا على الخليه. قال لك بانهم يمكن انهم بطبيعه الحال يظهروا في واحد الشكل اخر، ce qui rend la résistance du corps face à ces virus difficile، يعني هذا كيجعل ان المقاومه ديال الجسم يعني لهاد الفيروسات صعب. et donc leur capacité à provoquer la lésion du tissu، يعني وبالتالي كيكون عندهم القدره على انهم يسببوا لنا يعني اتلاف ديال الانسجه. لماذا؟ لانهم عندهم يعني حتى كيبغي يقاوموا من الجسم، وبالتالي عاوتاني كيظهروا بواحد الشكل اللي هو يعني واحد الشكل اللي هو جديد، واحد لا فورم جديده، وبالتالي يعني هذه القدره ديالهم على انهم يعني يكون التغير السريع كتخلي ان الجسم يعني يكون غير قادر انه يقاومهم، وبالتالي يعني هذا الشأن بالنسبه لواحد المجموعه ديال الفيروسات. إذا إلى هنا ينتهي هذا الفيديو. أشكركم على انتباهكم، وإلى فيديوهات أخرى إن شاء الله. ينصح الخبراء اليابانيين باتخاذ الإجراءات التالية: سبسكرايب، لايك، كومنت، فيفورت.